نسال مردا ويني شناي نون غير كيباك كنزار مولاش وطا سيتي تسن لا بريبار تسن دار موريال اكزام Massa Bouchafa ثلولة سكواس 1964 cette année elle va fêter ses 30 ans de carrière 30 سنة قواسمي تغني الساعة 12 نتصفيفين donc 12 albums à son actif دغا يوكنا نسمكثي 30 سنة كي عندنا كاكي تبغى تخدم elle va faire un album pour 2020 دما كثر شني توسنا كل les albums نينس elle va faire une genre de réédition de toutes ses chansons ça va sortir en 2020 اسمي لا مزيت تغني دغا ثملال ديالك انت تسميت زينه نايت شعبان دغا ثملال كفريديس ما سمحن بوشافا تفضل سلمتي لكم خير بويس Massa Bouchafa سمحن بوشافا انت كتاي انتوراج دونك سي ان ترافاي دو كوبل ils écrivent que ce soit la mélodie نعطوراش خدمت كيف دغا ساكي دغا ثاني يسد يدس كاين دوسان سي فرنسا نتات ما سمحن اكد المايسترونا وقبل داس كتشطحي الا قاو نتسالي الا قاو نسمو شو التسالة تنتبعد الا قاو نتلاطاس تنبير اوا ونتقرعي وذوث الا قتعاوذم هز الفلام Sous le Québec. Merci. Et après on devrait signer. Bravo à vous, à toi, cousin, Améroge. Fais-le Améroge. Merci.
وفرين يقشي شان حرير وفرين يقشي شان حرير وفرين يقعنا لك وارن وين يقعنا لك وارن وين يقعنا لك وارن وين إلا العيفون بالسعيغة ينفادر الظنوين ينفادر الظنوين عيوني وبركة حضارة إلى البديان رتصارة إلى البديان رتصار يقشي شان حرير يفسان يقشي شان حرير يفسان يقشي شان حرير يفسان يطلع عليك وارد وكسان يطلع عليك وارد وكسان يطلع عليك وارد وكسان إلى العيبون تصعيق ينفادر الوسان ينفادر الوسان ليوني وبركة حضارة إلى البديان صار إلى البديان صار يحيين ذكي ووين ورسعي رحت ذا معيوان ورسعي رحت ذا معيوان يقعدان فينا محايان وصميضني في الهوان وصميضني في الهوان تجبدي سيدي ربي اكفاني وفلان روحان اكفنا بحيل وديان تجبدي سيدي ربي اكفاني وفلان روحان اكفنا بحيل وديان Merci, merci, merci. Bravo à vous, merci beaucoup. Avec ça fait plaisir. Allez les Québécois. Yalla. Son
merci à vous. C'est grâce à vous, hein. تجمل تكونوا. تجميل تثمن طوط قبايلي.
merci, merci. On change de thème. نروح 30 في منزاق وما جمع مليح وسيتسالو قراص افوس يتسالو فيران وفرانية يمين يحكو اين نورنا اللي اكدو دي ستشو انت دي فروريا يلا يفوزي يتساووا يناموا فرمانية يمين يحبوا أيام نور دنيا يدودي في التوق يداني فرورية يدودي في التوق يداني فرورية et la littérature orale قاعسني مزيغان إلى كل شيء نكتب كل شيء تدنج باش يقيم الجيل ميرسي
Merci. Allez. الغربة تروحات مزينة بالغربة لا جات فك الغربة وتسقمن وسالي زايرين ان شاء الله
ميرسي ميرسي. ثوار الغربة ها. يلا شون السماء يا لا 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 شيء جنب الناس يا لا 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 يا لا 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 شيء جنب الناس في بتعرف غنى فغير يقولوا بي بصير بطل ملا الشخصية في الليل بتعرف غنى فغير يقولوا بي بصير بطل ملا الشخصية لا شو يصير يوم شهر بيني لا شو يصير يوم شهر بيني يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 بحال شون السماء يا لا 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 جاي جبل واه يلا يلا إذا مربع وزرعتي سيري غير الوان عيد لك شكعة سودا سجرين سديان إذا مربع وزرعتي سيري غير الوان عيد لك شكعة سودا سجرين سديان إلا سويدي سملي هاد الساعة إلا سويدي سملي هاد الساعة يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 بحال شون السماء يا لا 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 ما عرفتي بدي شبدي تمشي وينيو زواجي وتركتي شواني غير وراويو ما عرفتي بدي تبني تمشي وينيو زواجي وتركتي شواني غير وراويو شمانسي نصيد وسع حدا حنينيو شمانسي نصيد وسع حدا حنينيو يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 تحرسون السنة يا لا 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 يجب الراس لو كانت وحبس نظراني دايلا الصدر غفلس وريش الصادقة لو كانت وحبس نظراني دايلا الصدر غفلس وريش الصادقة يمين تقويد هلس اللي بحاط بالموسيقى يمين تقويد هلس اللي بحاط بالموسيقى يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 بحال شون السماء يا لا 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 جاي جبل يا لا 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 يلا يا بيروش يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 I change the world. Merci. Merci, merci.
تفهم le rythme. Un chou de rafoule. D'accord. Merci. Merci, merci.
مازال غنشكون جوست غنشكون في شي باركي اقرا غنغرو ند نوغان داكوغ
Du rythme. النغل بصرماق النغل بصرماق بيضوا لي وذا القاق هيمي تصرد حملاق تجي تساو تشقق علي تو الموند يقرز ما عملش نص لومبيونس وتكير مالا وتشطح مالا. Vous allez vous rattraper.
ماسا بوشافا مات فغاما دوغالا إلا قاتسي لومبيونس ما جاتس لومبيونس قلت غالا لا أتخم لومبيونس نغالا عقدوا نتسلي غالا يا سيدي ماسا دروح بغا كذا ونديني غدا كنوين يبغى نادي يخدم لا فوتو نتاع ماسا بوشافا ارثاكالا مي تكفى مغرا il va avoir une séance photo avec elle. اكزهوليو يا عمر وخاميو سي السويد دي توت لي فام دو موند مرا زوج ورا ونسات مرا فرح ورا ونسات يفت السلامات يوقي لندا هلا أنت عرفت شي طح على الريت هكا يلا
merci. Merci, merci, merci. ثغري نروح قصدا الوراب ومسيغان تشادو كليا هاي نبغى هم نكوني هم يدودان تحذوغ il est détenu d'opinion تقول يرفضنا لنا يتمسيح في الجزائر on est là خسر غربيون الله on est de deux cœurs avec eux on les soutient tous les jours d'accord.
مفلوح عند الباب مازال غبي مزيغان وين جيجيك وين في كازان غير الدنيا
Tout le monde debout,
ومعنا بالحارة ستيت رغبت بنعمت استغنى ومعنا بالحارة ستيت رغبت بنعمت استغنى ينقمنا بالحال قرار الصلاة وريد الكام منظري الهان مشكوري الهان منظري الهان مشكوري الهان ايه مشلم شحني بعض اليمينة ايه ها ربي تعب خموة ايه ها ايه ها ها الدنيا بقار اشتركت كده ها الدنيا من المريح اشتركت صغير في موقف النعناع اشتحي من السنة في بقية الحباب شرحي من السيحدان يلا شريكني راس الحضر أمغاد تدينينا راس الحضر أي من شريكني راس الحضر أمغاد تديني راس Merci beaucoup aussi les musiciens. Tiens, rappelez les musiciens. La dernière du dernier album. أنا
Alalina, merci, merci. Il faut c'est Massa Bouchafa. Et Améroche, faut pas oublier Améroche. Merci beaucoup, merci. نسالة مغدا ويني شناي نون غار كيباك كنزار مولاي شطا سيتي تاسن لا بليبار تاسن دار مونريال أكنزار مسا بوشافا ثلولة سكواس 1964 Cette année, elle va fêter ses 30 ans de carrière. 30 سنة بوسميث تغني. Ça a 12 نتصفيفين, donc 12 albums à son actif. دغا يوكنا نسميكثي 30 سنة يجي عندنا كاكي تبغى تخدم elle va faire un album pour 2020 دما كثر شني توسنا كل les albums نينس elle va faire une genre de réédition de toutes ses chansons, ça va sortir en 2020. اسمي لا مزيت تغني دغا ثملال دير انت تسميس زينه نايت شعبان دغا ثملال كفريديس ما سمحن بوشافا تفضل سلمتي لكو خير بويس مسا بوشافا يسمحن بوشافا انت كتاي انتوراج دونك سي ان ترافاي دو كوبل ils écrivent que ce soit la mélodie نعطوراش خدمت كيف دغا ساكي دغا ثاني يسد يدس كاين دوسان سي فرنسا نتات ما سمحن اكد المايسترونا وقبل داس كتشطحي الا قاون تسالي الا قاون تسمى واش تسالى تنتبعد الا قاون ثلاثه تنبير اوا ونتقرعي وذوث الا قتعاوذ نزل فلان Sous le Fléoué, sous le Québec. Merci. Et après, on devrait signer. Bravo à vous, à toi, cousin, à Béroche. Fais rappeler à Béroche. Merci.
وفرين يقشي شان حرير وفرين يقشي شان حرير وفرين يقعنا لك وارن وين يقعنا لك وارن وين يقعنا لك وارن وين إلا العيفون بالسعيغة ينفادر ظنومين ينفادر ظنومين عيوني وبركة حبارة إلى ربة ينرد صارة إلى ربة ينرد صار يقشي شان حرير يفسان يقشي شان حرير يفسان يقشي شان حرير يفسان يطلع عليه الكوارن وكسان يطلع عليه الكوارن وكسان يطلع عليه الكوارن وكسان إلى العيبون تصعيق ينفادر الوسان ينفادر الوسان نيوني وبركة حبارة إلى ربة ينصار إلى ربة ينصار يقلين ذكية ووين ورسعي رحت ذان عيوان ورسعي رحت ذان عيوان يقعدان فينا الحيان وصميرني بفلاوان وصميرني بفلاوان تشبهني سيدي ربي اكفاني وفلان روحان اكفنا بحي وديان تشبهني سيدي ربي اكفاني وفلان روحان اكفنا بحي وديان Merci, merci, merci. Bravo à vous, merci beaucoup. Avec nous, ça fait plaisir. Allez les Québécois. Yalla. شريكي قال لي
Merci, merci à vous. C'est grâce à vous, hein. Je mets le pico, nous, hein.
تجميل تثمن طوط قبايلي merci. On change de thème. نروح الثلاثين في منزاق ومجرى مليح وسيتسالو قراص أفو سيتسالو فيران وفرانية يمين يحكو أين نورنا اللي أقدود يستشو أنت دي فروريا يلا
يفوز يتساووا يناموا فرمانين يمين يحبوا أيام نور الدنيا يدودي في السوق يداني في الريح يدودي في السوق يداني في الريح et la littérature orale قاعدني مزيغان إلى كل شيء نكتب كل شيء تدنج باش يقيم الجيل ميرسي.
Merci. Allez. الغربة تروحات مزينة بالغربة لا جات فك الغربة وتسقمن ويسالي زايرين ان شاء الله
ميرسي ميرسي. ثوار الغربة يلا. شون السواق يا لا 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 جاي قد الناس يا لا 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 يا لا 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 جاي قد الناس. في بتعبرك غنى Merci. Merci, merci.
تفهم الريتم هنشوط غفول داكور Merci. Merci, merci.
مازال غنشقولكو جوست غنشقولكو شي طحكي أقلع غروني دنوغان داكوغ
وإذا ربنا قد شريع يا وادي شريع كان مرزقني بريد تشدي بويع يتشدي بويع يني فيه ريت نوانزنا بريد تشدي بويع يتشدي بويع يني فيه ريت نوانزنا بريد تشدي بويع يتشدي بويع يني فيه ريت نوانزنا صرماق بيضوا لي وذا القاق هي تصير تحملاك تجي تساو تشقق علي دولمون
امشي هي كي تفهم فهم غراياكي يقرز ما عملش تصل لومبيونس وتكير مالا وتشضح مالا. Vous allez vous rattraper. نايا والمسا بوشافا مات فغاما دوغالا إلا قاتسي لومبيونس ما جات لومبيونس قلت غالا لا أتخم لومبيونس نغالا عقد نتسلي يا سيدي مسا دروح. بغا كذا ونديني غدا كنوين يبغى نادي يخدم لا فوتو نتاع مسا بوشافا ارثا كالا ميت كفاث مغرا il va avoir une séance photo avec elle. اكزهوليو يا عمر وخاميو سي السويد دي توت لي فام دو موند. مرا زوج ورا ونسات مرا فرح ورا ونسات يكتن السلامات يوقي لندا هالا.
غنعرف دي شطح على الريت هكا يلا
merci. Merci, merci, merci. ثغري نروح قصدا الوراب ومسيغان تسادو كليا هاي نبغى هم نكوني هم يدودان تحذوغ il est détenu d'opinion تقول يرفضنا لنا ينتمسيغ دي الجزائر on est là خسر غربيون الله on est de deux cœurs avec eux on les soutient tous les jours d'accord.
مازال لا مازال انا اللي خاص الفرقه ميبونا في اللوح عند البار مازال غادي مزيغان وين جيجاك وين في كازان
تاني ماينا ها ربيتي après moi ها ها الدنيا بقى شطان كيف كذا ها الدنيا من المليح شطان كيف صغير في ممكن النعناع شطحي من السمنة في بقية الحباب شطحي من السيحدان يلا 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 شريكني راس الحضر أمغار تديني راس الحضر أي من شريكني راس الحضر أمغار تديني راس Merci beaucoup aussi les musiciens. Tiens, rappelez les musiciens. La dernière du dernier album. Yes.
Merci. Yalla. Tout le monde debout, demande ici debout. Elle faut ses Massa Bouchafa. Et Améroche. Faut pas oublier Améroche. Merci beaucoup, merci. نسالة مغدا ويني شناي نون غار كيباك كنزار مولاش هذا سيتي تسن لا بريبار تسن دار موريال أكنزار مسا بوشافا ثلولة سكواس 1964 Cette année, elle va fêter ses 30 ans de carrière. 30 سنة قوسميت تغني. Ça 12 نتسفيفين, donc 12 albums à son actif. دغا يوكنا نسميكثي 30 سنة كي عندنا كاكي
تبغى تخدم. Elle va faire un album pour 2020. قد ما كنتو غاشني توسناو كي لي زالبوم نينس. Elle va faire une genre de réédition de toutes ses chansons. Ça va sortir en 2020. قوس مثل مزيت تغني. دغات ملال دير انت تسميس زينه نايت شعبان. دغات ملال كفريديس ما سمحن بوشافا. تفضل تسلمتي لكم خير بويس مسا بوشافا يسمحن بوشافا. انت كتاين توغاشي دونك سي ان ترافاي دو كوبل. ils écrivent que ce soit la mélodie نعطوغاش خدمت كيف دغا ساكي دغا ثاني يسد يدس كاين دوسان سي فرنسا نتاث ما سمحن اكد المايسترونا. وقبل داس كتشطحي الا قاون تسالي الا قاون تسمو شو التسالة تنتبعد الا قاون ثلاثاس تنبير اوا ونتقرعي وذوث الا قتعاوذم هز الفلام. السلفلاوي السلكبك ميرسي. قبل ونبداو غاسينيغ برافو افو ا توا كوزان عميروش في غرفيني عميروش ميرسي.
Bravo à vous, merci beaucoup. Ça fait plaisir. Allez les Québécois. Yalla.
كمية مني شطالي كتفني إذا وقت النعناع شطحي بالسيونة إذا وقت اللحبة شطحي بالسيحبة Merci à vous. C'est grâce à vous, hein. تجمل تكونوا تجميل تثمن طوط قبايلي
Merci, merci, merci. On change de thème. نروح 30 في منزع وما جرى مليح فوسي تسالو قراص افوسي تسالو فيران وفرانية يمين يحكو أين نورنا اللي أقدو دي تشو أنت دي فروريا يلا يفوزي يتساووا يناموا فرمانية يمين يحبوا أيام نور الدنيا يدودي في التور يداني فرورية يدودي في التور يداني فرورية إلى الليتيراتور أورال قارسني مزيغان إلى كل شيء نكتب كل شيء تدنج باش يقيم الجيل ميرسي.
ميرسي ايا الغربة تروحات مزينة بالغربة لا جات فك الغربة ورسق من وسالي زايرين ان شاء الله
ميرسي ميرسي. ثوار الغربة يلا. شون السماء يا لا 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 شيء تدمس يا لا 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 يا لا لا شيء تدمس في تدبرك النظر Merci, merci.
تفهم الريتم انت شو تغفول داكور Merci. Merci, merci.
مازال غنشقولكوا جوست غنشقولكوا شي باركي اقرا غنغرو ند نوغان داكوغ
Du rythme. النغل بصرماق النغل بصرماق بيضوا لي وذا القاق هيني تصرد حملاق تجي تساو تشقق علي دولمان
امشي هي كي تفهم فهم غراياكي يقرز ما عمرش تصل لومبيونس وتكير مالا وتشطح مالا. Vous allez vous rattraper. نايا والمسا بوشافا مات فغاما دوغالا إلا قاتسي لومبيونس ما جات لومبيونس قلت غالا لا أتخم لومبيونس نغالا عقدوا نتسلي غالا يا سيدي مسا دروح. بغا كان هذا ونديني غدا كنوين يبغى غادي يخدم لا فوتو نتاع مسا بوشافا ارثا كالا ميت كفاث مغرا il va avoir une séance photo avec elle. اكزهوليو يا عمر وخاميو سي السويد دي توت لي فام دو موند مرا زوجن ورا ونسات مرا فرحن ورا ونسات يفتن السلامات يوقي لندا هالا
غنعرف دي شي طح على الريت هكا يلا Yeah.
Merci, merci, merci. ثغري نروح قصدا الوراب ومسيغان تشادو كليا هاي نبغى هم نكوني هم يدودان تحذور il est détenu d'opinion ذوي يرفضنا لنا يتمسيح ذي الجزائر on est là خسر غربيون الله on est de deux cœurs avec eux on les soutient tous les jours d'accord.
سيدي مازال لا مازال انا اللي خاص الفرقه ميدونه في اللوح عندها البار مازال غبي مزيغان وين جيجاك وين في كازا
كني مقار شطان كيف كذا كني من الميح شطان كيف صغير في ممكن النعناع شطحي من السيونة في بقية الحباب شطحي من السيحدان يلا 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 شريكني راس الحضر أمغاد تدينينا راس الحضر أي من شريكني راس الحضر أمغاد تديني راس Merci beaucoup aussi les musiciens. Tiens, rappelez les musiciens. La dernière du dernier album.
Merci. Yalla. Tout le monde debout, demandez si debout. Elle faut ses mains à Bouchafa. Et à Méroche. Faut pas oublier à Méroche. Merci beaucoup, merci. نسالة مغدا ويني شناي نون غار كيباك كنزار مولاش غطا سيتي تاسن لا بريبار تاسن دار موريال أكنزار مسا بوشافا ثلولة سكواس 1964 Cette année, elle va fêter ses 30 ans de carrière. 30 سنة قوسميت تغني. الساعة 12 نتصفيفين donc 12 albums à son actif. دغا يوكنا نسميكثي 30 سنة كي عندنا كاكي
تبغى تخدم. Elle va faire un album pour 2020. قد ما كنتو غاشني توسناو كي لي زالبوم نينس. Elle va faire une genre de réédition de toutes ses chansons. Ça va sortir en 2020. اسميت قوس مثل مزيت تغني. دغات ملال دير انت تسميس زينه نايت شعبان. دغات ملال كفريديس ما سمحن بوشافا. تفضل سلمتي لكم خير بويس مسا بوشافا يسمحن بوشافا. انت كتاي انتو غاشي دونك سي ان ترافاي دو كوبل. ils écrivent que ce soit la mélodie نعطوغاش خدمت كيف دغا ساكي دغا ثاني يسد يدس كاين دوسان سي فرنسا نتات ما سمحن اكد المايسترونا. وقبل داس كتشطحي الا قاون تسالي الا قاون تسموش التسالة تنتبعد الا قاون ثلاثاس تنبير اوا ونتقرعي وذوث الا قتعاوذم هز الفلام. Sous le Québec. Merci. Et après on devrait signer. Bravo à vous, à toi, cousin, Améroge. Fais rappeler Améroge. Merci.
Bravo à vous, merci beaucoup. Ça fait plaisir. Allez les Québécois. Yalla. Sana
merci à vous. C'est grâce à vous, hein. تجميل تكونوا تجميل تثمن قبايلي الساعة
merci, merci. On change de thème. نروح ل30 ثيمن زاق وما جمع مليح وسيتسالو خلاص افوس يتسالو فيران وفرانية يمين يحكو اين نور نلي اكدو دي تشو انت دي فروريا يلا يفوزي يتساووا يناموا فرمانية يمين يحبوا أيام نور الدنيا يدودي في السوق يداني فرورية يدودي في السوق يداني فرورية إلى الليتيراتور أورال قارسني مزيغان إلى كل شيء نكتب كل شيء تدنج باش يقيم الجيل ميرسي.
ميرسي ايا الغربة تروحات تمزينة بالغربة لا جات فك الغربة وتسقبن وسالي زايرين ان شاء الله
بخير صراحة معاك. ميرسي بوكو ميرسي ميرسي. ثوار الغربة يلا يا لا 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 الحريسون السماء يا لا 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 جايين تدمس يا لا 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 يا لا لا جايين تدمس في اللي بتعرفك غنى فغيضيع يقولوا بيك رفيق البطل ملاك الشخصية في اللي بتعرف غنى فغيضيع يقولوا بيك رفيق البطل ملاك الشخصية لا شو يصير يوم جار التينيع لا شو يصير يوم جار التينيع يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 بحريسون السماء يا لا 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 جاي جبل وار يلا يلا إذا مربع وزرعتي سيني غير الوان عيد ريش عصودا سجنين سديان إذا مربع وزرعتي سيني غير الوان عيد ريش عصودا سجنين سديان إلى سويفة سملي غد السلام إلى سويفة سملي غد السلام يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 بحريسون السماء يا لا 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 معاك زين تيشبني تمسي وينيو زواجي وتنقدي سواني غير وراويو معاك تمني تمسي وينيو زواجي وتنقدي سواني غير وراويو شمانسي نصيد وسع حدا حنينيو شمانسي نصيد وسع حدا حنينيو يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 بتحرسون السنة يا لا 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 يجب الراس لو كان يتوحبس نظراني دايلا الصبر غفلس وريش الصافكة لو كان يتوحبس نظراني دايلا الصبر غفلس وريش الصافكة يمين بكويد هولس اللي بحاط الموسيقى يمين بكويد هولس اللي بحاط الموسيقى يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 الحريسون السماء يا لا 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 جاي تدور
merci. Merci, merci. تفهم الريتم انت شوت غفول داكور Come on!
merci. Merci, merci. مازال غنشكون في الجوست غنشكون في شي باركي اقرا غنبغيو ولاد نوال داكوغ
رماق بيضوا لي وذا القاق هيني تصرت حملاك تجي تساو تشقق علي تو الموند يقرز ما عملش تصل لومبيونس
Vous allez vous rattraper. Naya ou Massa Bouchafa vraiment d'Orala. Il a cassé l'ambiance. Moi, j'étais l'ambiance. Que tu là là. أتخم l'ambiance نغالا. عقد دونت يا سيدي ما صدره. بغا كذا وندير داك وين يبغانا يخدم لا فوتو نتاع Massa Bouchafa الثقاله مثل كفاث مغرا il va avoir une séance photo avec elle. اكزهوليو يا عمر وخاميو سي السويد دي توت لي فام دو موند مرا زوج ورا ونسات مرا فرحن ورا ونسات يفت السلامات يوقي لندا هالا عرفت دي شي طح على الريت داكا
Merci. ثغري نروح قصدا الوراب ومسيغان تشادو كليا هاي نبغى هم نكوني هم يدودان تحذور Il est détenu d'opinion. تقول يرفضنا لنا ينتمسيح في الجزائر. On est là. خسر غربي لا. On est de deux cœurs avec eux. On les soutient tous les jours. D'accord.
فرقة ميبون فلوح عند الباب مازال ربي مزيغان وين جيجي وين في كازار
C'est la fin de la partie, tout le monde debout, tout le monde debout, tout le monde debout. C'est la fin, c'est la fin. Et je veux vous voir tous ici devant moi. Tout le monde devant moi, s'il vous plaît. Yalla. Yalla, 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 yalla. Yalla, yalla.
شريدي كني وراس الخضر أم غرام بديني راس Merci beaucoup aussi les musiciens. Pierre Arpini, les musiciens. La dernière du dernier album. أنا
demande ici debout. Elle faisait Massa Bouchafa. Et Améroche. Faut pas oublier Améroche. Merci beaucoup, merci. نسالة مردا وينيش نايضا غير كيباكي كنتزار مولاش هذا سيتي تاسن لا بليبار تاسن دار موريال أكنتزار مسا بوشافا ثلولة سكواس 1964 Cette année, elle va fêter ses 30 ans de carrière. 30 سنة قوسميت تغني. الساعة 12 نتصفيفين donc 12 albums à son actif. دغا إيواكنا نسميكثي 30 سنة كي عندنا كي تبغى تخدم elle va faire un album pour 2020 دما كثر شني توسنا كل les albums نينس elle va faire une genre de réédition de toutes ses chansons ça va sortir en 2020
مثل مزيت تغني دغات ملال دير انت تسميس زينة نايت شعبان دغات ملال كفريديس ما سمحن بوشافا تفضل تسلم تيركو خير بويس نمسا بوشافا يسمحن بوشافا انتي كتاي انتوراجي دونك سي ان ترافاي دو كوبل ils écrivent que ce soit la mélodie نعطوراش خدمت كيف دغا ساكي دغانا ثاني يوسد يدس كاين دوسان سي فرنسا نتاث ما سمحن اكد المايسترونا وقبل داس كتشطحي الا قاون تسالي الا قاون تسموش التسالات تنتبعد الا قاون تلاطاس تنبير اوا ونتقرعي وذوث الا قتعاوذب هز الفلام هزوا الفلاوين هزوا الكباك ميرسي قبل ونبداو غاسيني برافو افو ا توا كوزان عميروش في غرفين عميروش ميرسي
Bravo à vous, merci beaucoup. Ça fait plaisir. Allez les Québécois. Yalla. Sana
صدحي بالسيدان Merci à vous. C'est grâce à vous, hein. Je mets le pico, nous, hein. تجميل تثمن طوط قبايلي
on change de thème. نروح 30 في منزا وما جمع مليح وسيتسالو قراص افو سيتسالو فيران وفرانية يمين يحكو اين نورنا اللي اكدو دي تشو انت دي فروريا يلا إلى الليتيراتور أورال قارسني مزيغان إلى كل شيء نكتب كل شيء تدنج باش يقيم الجيل ميرسي.
ميرسي ايا تروم ثيالنيو تروم ثيالنيو الغربة تروحات مزينة غير الغربة لا جات فك الغربة وتسقمن وسالي زايرين نشاطر
Merci beaucoup, merci, merci. ثوار الغربة ها. يلا شون السواس يا لا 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 جايين جنب الناس يا لا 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 يا لا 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 جايين جنب الناس في اللي بتعبر الجنة Merci. Merci, merci.
vraiment le rythme. Un chouette rafoule. D'accord. Merci. Merci, merci.
شكون في الجوست شكون في الشبكة أقلع غرون دنوغان داكوغ
الأمور غدا إيوان حكي غير ربي لهمي يا ربي لهمي سوانا تايعدي سنان بابا غير ثلاث سواق يا ثلاث سواق يا مانا نيدا سلومان وفي غدي ماني وحدي نيماني وحدي وسعير حدد عاني وليه ودرب داقة جهنية يا وادي جهنية قال غرزك مازالي القدري يكس القدري اسمي وما وشعبي يورس بغيتي ورس بغيتي اوالي يسعى القيمة بريد تشدي بويع تشدي بويع يني فيه ريت نوانزان بريد تشدي بويع تشدي بويع يني فيه ريت نوانزان بريد تشدي بويع تشدي بويع يني فيه ريت ناس زنان Du rythme. النغل بصرماق النغل بصرماق بيضوا لي وذا القاق هيني تصرد حملاك تجي تساو تشقق علي درمان روحي جاية يميع يصرح بك
مغراياكي يقرز ما عملش تصل لومبيونس وتكير مالا وتشضح مالا. Vous allez vous rattraper. نايا والمسا بوشافا ماذ فغاما دوغالا إلا قاتي لومبيونس ما جات لومبيونس قلت غالا لا أتخم لومبيونس نغالا عقد نتسلي يا سيدي مسا دروح. بغا كان هذا وندير ذاك وين يبغى غادي يخدم لا فوتو نتاع مسا بوشافا ارثاكالا مثل كفاث مغرا il va avoir une séance photo avec elle. اكزهوليو يا عمر وخاميو سي السويد دو توت لي فام دو موند. مرا زوج ورا ونسات مرا فرحن ورا ونسات يوقت السلامات يوقي لندا هالا يا
تعرف دي شي طح على الريت داكا يلا
Merci. Merci, merci, merci. ثغري نروح قصدا الوراوي مسيغان تشاهدوا كليا هاي نبغى هم نكوني هم يدودان تحذور il est détenu d'opinion تقول يرفضنا لنا ينتمسيح في الجزائر هوني لا خسر غربيون الله on est de deux cœurs avec eux on les soutient tous les jours d'accord. Hey!
الليل خاص الفرقة ميباونا في اللوح عندها الباب مازال غبي مزيغان وين جيجيك وين في كازار
Eh
شريدي كلي وراس الخضر أم غرام بديلي راس Merci beaucoup aussi les musiciens. Pierre Arpini, les musiciens. La dernière du dernier album.
القبايل هذا القبايل هذا العمر قال لينا ميرسي Il faut c'est Massa Bouchafa. عميروش faut pas oublier عميروش merci beaucoup merci نسالة مغدا ويني شناي نون غار كيباك كنتزار مولاش هذا سيتي تسن لا بريبار تسن دار موريال اكنتزار مسا بوشافا ثلولة سكواس 1964 Cette année, elle va fêter ses 30 ans de carrière. 30 سنة قوسميت تغني. الساعة 12 نتصفيفين donc 12 albums à son actif. دغا يوكنا نسميكثي 30 سنة يجي عندنا كاجي تبغى تخدم elle va faire un album pour 2020 قدما كثر شني توسنا كل les albums نينس elle va faire une genre de réédition de toutes ses chansons ça va sortir en 2020 اسمي قسمي مزيت تغني دغا ثملال ديالك انت تسميس زينة نايت شعبان دغا ثملال دكفريديس ما سمحن بوشافا تفضل تسلمتي لكم خير بويس مسا بوشافا يسمحن بوشافا انت كتاي انتوراج دونك سي ان ترافاي دو كوبل ils écrivent que ce soit la mélodie نعطوراج خدمت كيف دغا ساكي دغا ثاني يسد يدس كاين دوسان سي فرنسا نتاث ما سمحن اكد المايسترونا وقبل داس كتشطحي الا قاون تسالي الا قاون تسموش التسالة تنتبعد الا قاون تلاطاس تنبير اوا ونتقرعي وذوث الا قتعاوذم هز الفلام sous le Fléouet, sous le Québec. Merci. Et bravo à vous, à toi, cousin, à Béroche. Fais rappeler à Béroche. Merci.
Bravo à vous, merci beaucoup. Ça fait plaisir. Allez les Québécois. Yalla.
Merci à vous. C'est grâce à vous, hein. تجمل تكونوا. تجميل تثمن طوط قبايلي. you
merci, merci, merci. On change de thème. نروح 30 في منزا وما جرى مليح فوسي تسالو قراص افوسي تسالو فيران وفرانية يمين يحكو أين نورنا اللي أجدود يستشو أنت دي فروريا يلا إلى الليتيراتور أورال قارسني مزيغان إلى كل شيء نكتب كل شيء تدنج باش يقيم الجيل ميرسي.
مخيوم une technique ثاني غنغرول ميرسي ايا الغربة تروحات مزينة بالغربة لا جات فك الغربة ورسق من وسالي زايرين نشاطر
ميرسي ميرسي. ثوار الغربة يلا. يسون السماء يا لا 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 جيدة الناس يا لا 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 يا لا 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 جيدة الناس. في اللي بتعبر الجنة Merci. Merci, merci.
تفهم الريتم عندك شوية غفول داكور Merci. Merci, merci.
مازال غنشقول جوست غنشقول في شي باركي اقرا غرغرون دنوغان داكوغ
غيتو إنا غلب صرماق إنا غلب صرماق بيضوا لي وذا القاق هي تصرد حملاك تجي تساو تشقق علي ترمون يقرز ما عرفش تصل لومبيونس وتكير مالا وتشطح مالا. Vous allez vous rattraper. نايا والمسا بوشافا مات فغاما دوغالا إلا قاتي لومبيونس ما جات تصل لومبيونس قلت غالا لا أتخم لومبيونس نغالا عقد عقد يا سيدي مسا دروح.
بغا كذا وندير ذاك وين يبغى نادي يخدم لا فوتو نتاع Massa Bouchafa ارثا كالا ميتكفا ثمغرا il va avoir une séance photo avec elle. اكزهوليو يا عمر وخاميو سي السويد دي توت لي فام دو موند مرا زوج ورا ونسات مرا فرحن ورا ونسات يوقت السلامات يوقي لندا هالا أنت عرف دي شي طح على الريت داكا يلا
Suivez-le, tout le monde. Merci. Merci, merci, merci. ثغري نروح قصدا الوراب ومسيغان تسادو كليا هاي نبغى هم نكوني هم يدودان تحذور. Il est détenu d'opinion. تقول يرفضنا لنا ينتمسير في الجزائر. On est là. خسر غرفيون الله. On est de deux cœurs avec eux. On les soutient tous les jours. D'accord. You know
مازال لا مازال انا اللي خاص الفرق عمي بونا في اللوح عند الباب مازال غادي مزيغان وين جيجيك وين في كازار
Ambiance, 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 ambiance.
La dernière du dernier album. Free.
لا قبيل عيد العمرين لا قبيل لا قبيل لا العمرين قليلة ميرسي Elle faisait Massa Bouchafa. Améroche. Faut pas oublier Améroche. Merci beaucoup, merci. نسالة مردا ويني شناي نغار كيباكي كنتزار مولاش هذا سيتي تسن لا بريبار تسن دار موريال أكتزار مسا بوشافا ثلولة سكواس 1964 Cette année, elle va fêter ses 30 ans de carrière. 30 سنة قوسميت تغني. الساعة 12 نتصفيفين donc 12 albums à son actif. دغا إيواكنا نسميكثي 30 سنة كي عندنا كي تبغى تخدم elle va faire un album pour 2020 قدما كثر شني توسنا كل les albums نينس elle va faire une genre de réédition de toutes ces chansons ça va sortir en 2020 اسمي قسميت لها مزيت تغني دغا ثملال ديالك انت تسميت زينة نايت شعبان دغا ثملال دكفريديس ما سمحن بوشافا تفضل تسلمتي لكم خير بو يسمى مسا بوشافا يسمحن بوشافا انت كتاي انتوراج دونك سي ان ترافاي دو كوبل ils écrivent que ce soit la mélodie نعرفوغاش خدمت كيف دغا ساكي دغا ثاني يسد يدس كاين دوسان سي فرنسا نتاث ما سمحن اكد المايسترونا وقبل داس كتشطحي الا قاون تسالي الا قاون تسمى واش التسالة تنتبعد الا قاون تلاطاس تنبير اوا ونتقرعي وذوث الا قتعاوذ هز الفلام Sous le Fléouet, sous le Québec. Merci. Et après, on devrait signer. Bravo à vous, à toi, cousin, à Béroche. Fais rappeler à Béroche. Merci.
يقشيشان حرير وفرينا يقشيشان حرير وفرينا يقعنا هلك وارن وينا يقعنا هلك وارن وينا يقعنا هلك وارن وينا إلا العيفون بالسعيغة ينفادر ظنومينا ينفادر ظنومين عيوني وبركة حضارة إلى البديان رتصارة إلى البديان رتصارة يقشيشان حرير يفسان يقشيشان حرير يفسان يقشيشان حرير يفسان يطلع عليه الكوارن وكسان يطلع عليه الكوارن وكسان يطلع عليه الكوارن وكسان إلى العيبون الصعيغة ينفادري لسان ينفادري لسان ليوني وبركة حضارة إلى البديان صار إلى البديان صار يقليين ذكية ووين ورسعير حدبان عيوان ورسعير حدبان عيوان يقعدان فينا الحيان وصمير ميبان في الهوان وصمير ميبان في الهوان تجبدني سيدي ربي اكفاني وفلان روحان اكفنا بحيل وديان تجبدني سيدي ربي اكفاني وفلان روحان اكفنا بحيل وديان. Merci, merci, merci. Bravo à vous, merci beaucoup. Avec nous, ça fait plaisir. Allez les Québécois. Yalla. Sana
Merci à vous. C'est grâce à vous, hein. تجمل تكونوا. تجميل تثمن طوط قبايلي. You
merci, merci, merci. On change de thème. نروح ل30 في منزا ومجرى مليح فوسي تسالو قراص افوسي تسالو فيران وفرانية يمين يحكو أين نورنا اللي أجدود يستشو أنت دي فروريا يلا إلى الليتيراتور أورال قارسني مزيغان إلى كل شيء نكتب كل شيء تدنج باش يقيم الجيل ميرسي.
attention. Une erreur technique, ça de l'oral. Merci. Allez. الغربة تروحات مزينة غير الغربة يلا جات فك الغربة وتسقمن ويسالي زايرين نشاطة
ميرسي ميرسي. ثوار الغربة يلا. شون السماء يا لا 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 جيد الناس يا لا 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 يا لا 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 جيد الناس. في اللي بتعرف جنة Merci. Merci, merci.
le rythme. Un petit chou de rafoule. D'accord.
شكون فشوست شكون فشي بحكي أقلع غروني دنوغان داكوغ
بيضوا لي وذا القاق هيني تصرد حملاك تجي تساو تشقق على يدور المهم
راياكي يقرز ما عرفتش تصل لومبيونس وتكير مالا وتشضح مالا. Vous allez vous rattraper. نايا والمسا بوشافا مات فغاما دوغالا إلا قاتي لومبيونس ما جاتس لومبيونس قلت غالا لا أتخم لومبيونس نغالا عقد ونتسلي يا سيدي مسا دروح. بغا كان هذا وندير ذاك وين يبغى غادي يخدم لا فوتو نتاع مسا بوشافا ارثاكالا ميتكفا ثمغرا il va avoir une séance photo avec elle. اكزهوليو يا عمر وخاميو سي السويد دي توت لي فام دو موند مرا زوج ورا ونسات مرا فرحن ورا ونسات يوقت السلامات يوقي لندا هالا
انت عرف دي شي طح على الريت داكا يلا It's